بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم على هدى من ربهم على هدى من ربهم على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون. إن إن الذين كفروا الذين كفروا الذين كفروا سواء عليهم سواء عليهم سواء عليهم أأنذرتهم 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 أم لم تنذرهم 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 لا يؤمنون لا يؤمنون لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى سمعهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة غشاوة ولهم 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 عذاب